السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. اليوم طليت عليكم بهذا الفيديو الخفيف الظريف قصير بزاف. جيتكم بقهيوه بسيطة بسيطة جدا للناس البسطاء اللي كيما انا. جات عندي امي الغالية، حضرت لها هاد الكيكه تاع الليمون، جات شابه بزاف وعجبتها بزاف بزاف. انا المهم هي تعجبها. هنا كان عندي شوية تاع البغرير سخنته وشوية تاع المسمن كان عندي في ال congélateur، ودرت لها قهوة بسيطة. حطيت هاد الصوينيه هكا، حطيت فيها دوك الكويسين، درت بريرة تاع لاتاي، درت شوية قهوة، هي تبغي القهوة وحنا درنا لاتاي. كانوا هاد الكويرات هنايا هادو تاع كنزفتهم لي بنت خالي، انا والله ما نعرف كيفاش يسميهم، المهم يديروهم بالسميد محمص والتمر. وهنايا امي الغالية ربي يحفظها ويخليها ليا، راها حاكمه ولدي، تموت تموت عليه وهو تاني كيموت عليها، كيشوفها يطير يطير من جنابه على جالها. ربي يخليها لينا ويخليها تاج فوق ريصاننا، ونفرح بزاف كي تجي عندي تعمر الدار، نحس هكا واحد الريحة، ريحه العطر، ريحه المسك طلقت في الدار. ربي يخليك ليا يا الميمه الغالية تاعي، ربي يخليك ليا. وهذا الشيء قليل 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 في حقك، ما ردلكش خيرك يا لو كان نعيش طول حياتي وانايا تحت كرعيك، ما ردلكش خيرك الميمه. هنايا راني نقص هاد الكيكه البسيطة، قلت لكم ان شاء الله نشاركها معكم بحبه تاع البيض وصلصه تاع الليمون، تجي اروع ما يكون وتجي بسيطة. هنا كي ما يكونش عندك الصوالح تكون طايحة بك الحالة ديري هاد الكيكه. المهم انا جيت طليت عليكم غير بهذا الفيديو الخفيف البسيط. وهذا ما كان، مانيش نحط هاد الايامات les vidéos، مانيش نحط الوصفات للاسف. المهم نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير، والسلام عليكم.